السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبداو ان شاء الله مع درس جديد وهو الدرس ديال لي ترانسفورماتور. قبل ما ندخلوا للدرس غادي نعطي كاع المحاور اللي غادي نشوفوهم في خلال هاد الفيديوهات هادو ديال لي ترانسفورماتور. اول اكس هو لو رول دان ترانسفورماتور، يعني غنشوفوا الدور ديال الترانسفورماتور في واحد لو سيستيم. من بعد غنشوفوا لو برينسيپ دو فونكسيونمون، schéma équivalent ديال الترانسفورماتور، le rapport de transformation, l'hypothèse de cap. نعرفوا المعنى ديال l'hypothèse de cap. schéma équivalent ramené secondaire، وهذه مهمة بزاف، هي اللي كنخدموا بها من بعد في التمارين. و les essais du transformateur، يعني غادي نشوفوا l'essai à vide، l'essai en court circuit، ونشوفوا كاع المعطيات اللي عندنا في كل essai. اول حاجه غادي نشوفوا هو لو رول دان ترانسفورماتور، يعني فين كنستعملوا الترانسفورماتور، لابليكاسيون ديالو، وفين كينفعنا في الحياه اليوميه ديالنا. قبل غادي نبداو اول حاجه لا سورس دو برودكسيون دينيرجي الكتريك. دونك ديما بور برودوير اون انرجي الكتريك لا برودكسيون كتكون سوا على دان سنترال تيرميك ولا نوكليير، سولير، هيدروليك و ايوليان. دونك هاد لي سونطرال، هاد لي تيب دي سونطرال كلهم كيعطونا كيديروا لا برودكسيون دينيرجي الكتريك. دونك هاد الانرجي الكتريك اللي كاينه في هاد السونطرال خاصها تمشي للكونسوماتور. مي قبل ما تمشي للكونسوماتور كنعرفوا باللي المسافه اللي كتكون من بين واحد لو سونطرال وواحد المدينه كتكون بعيده بزاف. بور ترونسبورتي هاد الانرجي الكتريك، باش نوصلوا هاد الانرجي الكتريك للمستهلك، خاصنا نكبروا من لا طونسيون. خاص لا طونسيون تكون كبيره بزاف باش تقدر انها توصل ليوتيليزاتور. هنا كيبان الدور ديال الترانسفورماتور. دونك هنا على سورتي كنستعملوا ان ترانسفورماتور اللي كيتسمى اليفاتور دو طونسيون، يعني غادي نعطيه واحد لا طونسيون وهو غادي يكبر هذيك لا طونسيون كتوصل في لا سورتي حتى تقريبا 20 كيلو فولت. لا طونسيون اللي خارجه من الترانسفورماتور تريفازي كتسمى اون طونسيون تي اش تي، يعني تري هوت طونسيون. من بعد هاد لا طونسيون هادي غتمشي فيا لي لين دو ترانسميسيون، يعني لي بوطو ديال الضو اللي كتشوفوهم ديما. اي ابخي من بعد ما الانرجي الكتريك غتوصل مثلا للمدينه اولا غتوصل عندنا للمستهلك، غادي خصنا نقصوا من لا طونسيون، حيت المستهلك ما غاديش يخدم بواحد لا طونسيون ديال 20 اولا 21 كيلو فولت. دونك خاصني نهبط من لا طونسيون. هنايا كنستعملوا ان ترانسفورماتور اللي كيتسمى ترانسفورماتور ابيسور دو طونسيون، وهما لي بوست دو ترانسفورماتور اللي كتلقاوهم ديما في الاحياء ولا في الاحياء كاملين. كتلقاو واحد بحال شي دار اللي كيكون فيها ترانسفورماتور. الدور ديالو هو انه كيهبط لا طونسيون باش كيوصلها ل 220 فولت اللي كيقدر المستهلك يخدم بها، وهذيك لا طونسيون هي اللي كتسمى الباس طونسيون. دونك هنا الدور ديال الترانسفورماتور باين هو انه سوا الفا الفي لا طونسيون، سوا غادي يكبر لا طونسيون، سوا غادي يصغر لا طونسيون باش توصل للمستهلك. باختصار نشوفوا الدور ديال الترانسفورماتور، وهذا لو رول دو ترانسفورماتور اي لادابتاسيون دي طونسيون. يعني هذه القضيه ديال كتكبر لا طونسيون او تصغر لا طونسيون كتسمى لادابتاسيون. اي لادابتاسيون دي طونسيون il permet de modifier l'amplitude de la tension et du courant délivré par une source d'énergie électrique alternative. يعني هذه مهمه بزاف، ان الترانسفورماتور كيخدم في لي سيستيم التيرناتيف. يعني ما يمكنش تعطيه واحد لا طونسيون كونتينيو باغ اكزومبل ديال 5 فولت وغادي يرضى هو 10 فولت او اكثر. الترانسفورماتور كيخدم اون ريجيم alternatif. Le signal à la sortie du transformateur a la même fréquence et la même forme. يعني لا سورتي ديال السونترال كما تلاحظوا هنايا، لا سورتي ديال السونترال كيعطينا اون طونسيون سينوسويدال، وهذه راه شرحناها في الدرس ديال لي سيستيم تريفازي. غنخلي لكم اللين ديال لا فيديو في لا ديسكريبسيون. هنا لا طونسيون كتكون عندنا طونسيون سينوسويدال عندها واحد لا فريكونس ديال 50 هرتز. لا طونسيون اللي غادي تكون عند لوتيليزاتور غتكون حتى هي طونسيون سينوسويدال ولا فريكونس 50 هرتز. لا سول ديفيرونس اللي كاينه او نيفو دومبليتود، يعني هنايا عندنا واحد لومبليتود كبيره بزاف واصل ل 20 كيلو فولت، وهنايا كما قلنا لا طونسيون هنايا واصل ل 220 فولت. السؤال الثاني هو او بوتون يوتيليزي لو ترانسفورماتور، يعني في الحياه اليوميه ديالنا فين كنستعملوا الترانسفورماتور. اول مثال هو اللي شفناه دروكا هو الترانسفورماتور تريفازي. دونك لو ترانسفورماتور تريفازي كنستعملوه
اولا بالاستعمالات ديالو انه كيكبر لا طونسيون باش يمكن لنا اننا باش يمكن لا طونسيون تنتقل من السونترال للكونسوماتور. ممكن نلقاو الترانسفورماتور في البواط داليمونطاسيون ديال اورديناتور. كما كتعرفوا لا بواط داليمونطاسيون لي كارت الكترونيك ديال الاورديناتور كيخدموا ب 3 فولت 5 فولت 12 فولت 15 فولت، مي لا سورس داليمونطاسيون اللي هي هادي كتكون غاديه ل 220. يعني هذا هو البريز ديال الضو اللي فيه 220 فولت، مي لي كارت الكترونيك ديال الاورديناتور كيخدموا بواحد لا طونسيون اللي قليله. هنايا ضروري اننا نديرو ان ترانسفورماتور باش يهبط لا طونسيون. مثال اخر لا كارت داليمونطاسيون ديال التلفزيون. يعني الا خدينا واحد التلفزيون باغ اكزومبل هنايا بلازما عندها لا كارت مير ديالها اللي هي اللي كتحكم مثلا في الصوره وكتعطي الاضاءه وكل شيء، وعندنا هنايا لا كارت داليمونطاسيون. هاد لا كارت داليمونطاسيون لا فيها لا بريمير بارتي ضروري الترانسفورماتور كما كتلاحظوا هذا هو البريز مثلا ديال الضوء اللي فيه 220. دونك ضروري هنايا في لونطري وهذا غالبا كيكون ان ترانسفورماتور بوغ ابيسي لا طونسيون. عاد من بعد كتكون عندي اون طونسيون هنا في الترانسفورماتور كيعطيك اون طونسيون سينوسويدال ولكن لومبليتود ديالها صغير بزاف، و لي سيركوي اخرين الدور ديالهم هما انهم كيردوا ديك لا طونسيون سينوسويدال كيردوها كونتيني باش يمكن تخدم بها لا كارت مير. مثال اخر هو لي شارجور اللي كاينين في لي تليفون بورطابل. دونك الا خديتو مثلا شارجور ديال البورطابل كما كتلاحظوا الراس ديال الشارجور كيمشي ل 220 ولكن في لا سورتي كتقراو ديما 5 فولت. دونك الترانسفورماتور هو اللي حول لنا ديك لا طونسيون ديال 220 ل 5. اولا الشارجور ديال البيسي كذلك حتى هو فيه ان ترانسفورماتور. كما كتلاحظوا بلي ليوتيليزاسيون ديال الترانسفورماتور مهمه بزاف في الحياه اليوميه ديالنا اولا حتى في لو ترونسبور دينيرجي الكتريك. نشوفوا دابا لو برينسيپ دو فونكسيونمون. الا خدينا مثال دان ترانسفورماتور، هذا واحد لو ترانسفورماتور غيال كل الاغلبيه كيشوفوه في لي كارت الكترونيك. لو برينسيپ دو فونكسيونمون ديالو باش نبسطوا هاد لو ترانسفورماتور غادي ناخذ واحد الشيمه بسيطه اللي هي هادي. دونك هاد الحديده اللي كاينه هنايا اولا هاد لو كادر هذا كيتسمى لو سيركوي مانيتيك اولا لو نوايو مانيتيك اللي هو هذا. والشكل ديال هاد النوايو مانيتيك كيكون سو فورم دو فوي اولا دي طول، يعني ما كيكونش حديده وحده، يعني الا فتحتو هذا غتلقاو في الداخل سو فورم دي طول. وهذا الدور ديالو انا بوغ ديمينيي كيلكو بيرت ما غاديش ندخلو في هاد لي ديتايات. وعاد عندنا من بعد ترانسفورماتور كاين فيه لداخل دو بوبين، جوج ديال لي بوبين كيكون على هاد الشكل، لا بوبين الاولى وهذه لا بوبين الثانيه. كما كتلاحظوا الفرق بين لي دو بوبين هو انها كما كتلاحظوا ان هاد لا بوبين هادي كبر من لا بوبين الثانيه، وهذه مهمه بزاف. وعاد كما قلت لكم عندنا هنا لو سيركوي مانيتيك. عموما السامبول ديال الترانسفورماتور كيكون على هذا الشكل. دونك هذا هو لو سيركوي مانيتيك هو هذا، وهنا عندي لي دو بوبين، لا بوبين الاولى هي هذه كتسمى البريمير بوبين دي بريمير، وهذه لا بوبين الثانيه كتسمى البوبين سكوندير. لو برينسيپ دو فونكسيونمون شنو هو؟ كناخذوا الا بغيت مثلا حنا الهدف ديالنا سي ابيسي لا طونسيون، يعني نهبطوا من لا طونسيون. دونك لا طونسيون الكبيره مثلا 200 فولت غادي تكون هنايا او بريمير، نعطوا لا طونسيون هنايا او بريمير. دونك هنايا عندي واحد لا طونسيون افيك ان كورون الكتريك اللي غادي يدوز في هاد لا بوبين. كما كتعرفوا باللي لا بوبين الوقيته اللي كنعطيها اون طونسيون التيرناتيف كتعطيني حتى هي اون فارياسيون دان شون مانيتيك. دونك البوبين كتعطي واحد الشون مانيتيك، هذيك لا فارياسيون دو شون مانيتيك كتمشي اترافير لو سيركوي مانيتيك. هو هاد الاسهم هذا هو اللي كيعني لنا الشون مانيتيك. دونك هاد لو شون مانيتيك اللي دارتو لا بوبين كينتقل ابارتير لو سيركوي مانيتيك باش يمشي لا بوبين الثانيه. لا بوبين الثانيه العكس، لا بوبين كتكون ريفيرسيبل، يعني الا عطيتها واحد لو شون مانيتيك فاريابل حتى هي غتعطيني واحد لا طونسيون في لا سورتي بروبورسيونيل ا لا فارياسيون دو سو شون مانيتيك. دونك تو سامبلومون هذا هو لو برينسيپ دو فونكسيونمون. باش نختصروا لو برينسيپ دو فونكسيونمون نديرو على شكل عوارض. اول مرحله هي هذه اون اليمونت لا بوبين اولا كيتسمى لونغولمون la bobine ou l'enroulement primaire par une tension dite tension primaire U1.
كما قلت لكم لا طونسيون الاولى اللي كنعطيو لا طونسيون اللي كنعطيو حنايا كنعطيو لا طونسيون في لا بارتي اللي كتسمى لو بريمير. دونك لا بوبين كتسمى لا بوبين بريمير او لا اونغولمون بريمير، و لا طونسيون اللي كنعطيو اللي كناتاكيو بها لا بوبين كتسمى طونسيون بريمير. المرحله الثانيه سي كو لا بوبين بريمير جينير ان فلو مانيتيك فاريابل اي بروبورسيونيل على لا طونسيون U1. دونك كما قلت لكم بلي لا بوبين لقيتها فاش كنعطيوها لا طونسيون U1 elle génère un flux magnétique يعني غتعطي واحد لو champ magnétique variable et proportionnel à la tension U1. c'est-à-dire الا كانت لا طونسيون U1 كبيره دونك حتى لو champ magnétique غادي يكون كبير، الا هبط لا طونسيون U1 حتى لو champ magnétique غيصغر. Ce flux est canalisé par le circuit magnétique vers la bobine secondaire. Le circuit magnétique الدور ديالو c'est sous forme d'une canal يعني كيتعتبر بحال واحد القناه et canalisé par le circuit كما قلنا vers la bobine secondaire يعني هو اللي غادي يدير لو champ magnétique من البريمير وغادي يدير vers le secondaire. المرحله الرابعه هي هذه quand la bobine secondaire est soumise au flux magnétique elle produit une tension dite U20, tension à vide alternative et proportionnelle au flux magnétique. donc العمليه العكسيه هو ان لا بوبين ديال السكوندير غادي تاخذ هذاك لو champ magnétique وغادي تحولو لأون طونسيون. دونك كما قلنا لا بوبين بريمير كنعطيها طونسيون وكتحولها لأن شون مانيتيك، لا بوبين سكوندير العكس كتاخد هذاك لو شون مانيتيك وكتحولو لأون طونسيون كما قلت لكم التيرناتيف اي بروبورسيونيل او فلو مانيتيك. يعني حتى هي الا كانت على حساب داك لو شون مانيتيك اللي عطيتيها كتعطي واحد لا طونسيون U20 كتسمى طونسيون افيد بروبورسيونيل او فلو مانيتيك. عندنا واحد la petite remarque, s'il existe un défaut électrique au niveau du secondaire, le primaire reste isolé, donc on dit qu'il existe une isolation galvanique entre le primaire et le secondaire. Le transformateur constitué de deux parties اللي كتسمى le primaire et le secondaire. donc هنايا عندنا واحد la source d'alimentation، هنا فين كتكون la source d'alimentation وهنا كتكون عندي la charge. supposons par exemple وقع عندي un court circuit في هذا le secondaire. إلا وقع ان كور سيركوي يعني سواء غادي تحرق لا شارج او لا غادي تحرق لا بوبين ديال السكوندير، ولكن هذاك لو كور سيركوي ما غاديش ياثر لي على لو بريمير حيت لو بريمير اي لو سكوندير سون توتالمون ايزولي. دونك هذا هو لافونتاج ديال الترانسفورماتور سي كو كيقدر يعطي واحد لينيرجي من البريمير للسكوندير واحد لينيرجي الكتريك، ولكن في نفس الوقت لو بريمير اي ايزولي او سكوندير. دونك سو الا كان بروبليم الا كان شي بروبليم سوا كور سيركوي ولا سيرشارج في لو بريمير السكوندير ما غاديش يتاثر. دونك كما قلت لكم هذه كتسمى ايزولاسيون غالفانيك. نمشيو دابا للشيما ايكيفالون دي ترانسفورماتور. كما قلنا غادي ناخذ هذا لو ترانسفورماتور مع داك لو برانسيب دو فونكسيونمون اللي قلنا. دونك لو ترانسفورماتور هذا هو لو بريمير وهذا هو لو سكوندير. عندنا une tension et alimentation في البريمير et aussi une tension et courant في le secondaire. هاد في هذا هو اللي كيعني لو champ magnétique qui va traverser le circuit magnétique من البريمير للسكوندير. وعندنا هنايا un champ magnétique de fuite يعني عندنا هنايا دي فويت حيت هنايا بطبيعة الحال أن لو champ magnétique اللي كتنتجو هاد لا بوبين ماشي 100% كله غادي يدوز من لو سيركوي مانيتيك. ضروري غادي يكون عندنا دي بيرت سوا دي بيرت او نيفو ديال لو شون مانيتيك يعني دي واحد لا بارتي من الشون مانيتيك اللي ما غاديش دوز من لو سيركوي مانيتيك. هذا الاول. ثاني حاجه ممكن يكون عندنا دي بيرت او نيفو ديال لي فيل دو كويور يعني الا دوزت واحد لو كورون من لابوبين هاد لابوبين هي مكونه من واحد السلك ديال النحاس ان فيل دو كويفر. دونك هذاك لو فيل دو كويفر الا مشات تسخن غادي تنتج عليه واحد الحراره وهذيك الحراره بالنسبه لنا سي اون بيرت يعني واحد الطاقه اللي ضايعه. علاش؟ حيت حنايا بغينا توت لينيرجي اللي عطينا للابوبين تحول لواحد لو شون مانيتيك وهذاك لو شون مانيتيك 100% كله يمشي للابوبين ديال السكوندير باش تكون عندي لا طونسيون. وهاد الحاله في لا رياليتي ما كتكونش ضروري غادي يكونوا عندنا دي بيرت. دونك انا باش ناخذ الشيما ايكيفالون اللي غادي نخدموا عليها سواء في التمارين ولا في الامتحان يعني غادي نحولوا هاد السيركوي ديال الترانسفورماتور ان شيما الكتريك. غتكون على هذا الشكل هذا
دونك هاد الدائره الاولى هي اللي كتعني لا بوبين ديال بريمير، والدائره الثانيه كتعني لا بوبين ديال سكوندير. كما كتلاحظوا باللي لا طونسيون بريمير و لو كورون هما هادو، طونسيون بريمير، طونسيون اي لو كورون ديال بريمير، وهنا طونسيون و كورون ديال سكوندير. هذه الشيما ايكيفالون ديال ترانسفورماتور غيال. انتبهوا هنا بلي عندنا غيال. دونك هما هادو كما قلنا لا بوبين ديال بريمير غادي هي اصلا سيت اون بوبين وعندها واحد لا ريزيستانس انترن، دونك هي اللي مثلناها هنايا. لو سيركوي مانيتيك مثلناه تا هو بان ريزيستانس اون باراليل افيك لا بوبين، ولا بوبين ديال سكوندير تا هي مثلناها بواحد لا رياكتونس اي ان ريزيستانس. دونك هذاك الشيء اللي قلنا هو اللي اختصرنا هنايا. دونك ار 2 كيتسموا لا ريزيستانس de l'enrôlement primaire et secondaire، هي هادو هاد جوج. L1 et L2 هما les inductances ديال primaire et le secondaire. RF et LM كيتسموا la résistance، هادي la résistance ديال السيركوي magnétique et la réactance او l'inductance ديال le circuit magnétique. U20 كتسمى tension secondaire à vide، يعني الا خديت واحد الترانسفورماتور وما عطيت هنا حتى شي شارج، الا ما درت حتى شي شارج، ما عطيت حتى شي شارج، ما درت هنا حتى شي بولا او لا شي موتور، الترانسفورماتور اوتوماتيكمون يعطيك واحد لا طونسيون او بورن ديال السكوندير اللي كتسمى طونسيون ا فيد. نمشيو دابا لشيما ايكيفالون ديال الترانسفورماتور بارفي. يعني سيبوزون باغ اكزومبل خدينا ترانسفورماتور بارفي، اللي كيسمع ترانسفورماتور بارفي غادي يعرف باللي اون انولي توت لي بيرت، يعني ما بقاش عندنا شي حاجه سميتها لي بيرت. كما شرحت لكم بحال كتقول باللي لا طونسيون اللي عطينا للبوبين 100% كلها تحولت لواحد لو شو مانيتيك، وهذاك لو شو مانيتيك 100% كله مشى مع لو سيركوي مانيتيك، يعني ما عندنا حتى شي فويت او نيفو ديال لو شو مانيتيك. ولا بوبين ديال لو سكوندير خدات كل شو مانيتيك وحولاتو لواحد واحد الطونسيون وواحد الكورون الكتريك. دونك الشيما ايكيفالون غتكون على هذا الشكل، يعني ما غاديش نديرو لا ريزيستانس لا اندكتونس، ما غادي نديرو حتى شي حاجه. علاش؟ حيت ما عندناش دي بيرت. دونك هنا اون فا نيغليجي les pertes fer et les pertes joule du primaire et du secondaire. Ou les fluides magnétiques du circuit, يعني هذوك les fluides ديال الشو magnétique. Ou la résistance du circuit magnétique تاهي on va l'annuler، يعني on va négliger كاع هاد لي بارامتر هادو، وغادي يبقى عندنا ترانسفورماتور بهذا الشيما، وهذا الشيما هي اللي كتسمى ترانسفورماتور بارفي.